الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. معكم من مطبخ أميرة وهران. اليوم ان شاء الله راح نديرو خبز تونس بنواة كوكو، تجي شابه بزاف. انا هنايا عندي السيرو ديجا راني طيبته باش يبرد لي. هنايا راني درته معاكم. هنايا راني دايره 2 كيسان سكر وربع كيسان ماء، وراني دايره فيه طرونش ريم، خليته يغلي. من بعد الغليان 15 دقيقه نطفي عليه واخا خليته يبرد. هنايا عندي كاس زبده مذوبه، كاس دهان، كاس سكر، كاس نواة كوكو، وكاس خبز مطحون لا شابلور. هنايا عندي وحده لا ليفيور. نبداو على بركه الله. ها هذا البيض. انا هنايا من كبار دخلت لي 4. السكر، نخلط مليح. نزيد ندير الزبده، نزيد ندير نواة كوكو، وندير لا شابلور، نزيد ندير وحده تاع خميره حلوى. هكا. هنايا عندي هادو لي بياس، نبغي ندير فيه هادو يجوا شابين، يجوا بريزونطابل. دوكا هنايا نعمرهم هكا، نخلي شويه باش يطلع، نعرفوا باللي البيض يطلعه. راني دايره تاني لا ليفيور. هنايا تاني تندار رمضان، تجي شابه بزاف السهره. هكا. والسيرو تاعي راه يبرد. قبل كاع ما تبدو خبز تونس ديروا السيرو. يجي مع البرقوق تاني، يجي ما شاء الله. هاد ديكوراسيون. انا هنايا راني ديجا مسخنه الفور تاعي، وغادي ندخله نديره غير من تحت. من يطيب من يطلع لي نديره من الفوق، ونعاود نولي لكم ان شاء الله. وهذا خبز تونس تاعي ديجا راني مخرجاته. غادي هنايا السيرو تاعي برد، غادي نسقيه كاع. نعرفوا بلي خبز تونس ولا بسبوسه ولا هادو كاع يشربوا السيرو مليح. هنايا عندي الديكوراسيون نواة كوكو ولي سوريز. هذا السيترون اللي درته. نقعد نزيد من تشرب تزيدي. هكا. هنايا غادي نخليهم يشربوا. هنايا دوك نحكم وحده تاعي هاك، غادي ندور عليها نواة كوكو. هكا هكا. والسوريز ندير هكا في الوسط.
انا غادي نكمل كاع حبات تاوعي، نكملهم كاع ونعاود نوري لكم. ها هو دا الخبز التونس تاعنا بعد ما ديكوريناه، شوفوا كي يخرج. والديكوراسيون اختياري، كل واحد كيما يبغي ديكوري. شوفوا نقسم لكم، تجي روعه، تجي شابه بزاف وخفيفه، تندار في رمضان، تندار في السهرات، تندار في العرضات، لي زانيفرسير، في الحفلات. وإلا عجبتكم الوصفه تاعي ما تنسوش نتلاقوا في حصه المقبله ان شاء الله.